أهلا وسهلا متتبعي قناة فرونسي فاسيل. عنوان درس اليوم هو تعلم اللغة الفرنسية عن طريق المحادثة. غادي يكون إن شاء الله حوار بالفرنسية بين شخصين، وهذا الحوار هذا غادي يكون مترجم للغة العربية. أنشأت هذا الدرس تلبية لطلبكم، لأن العديد طلبوا مني أنني أنشأ هذا النوع من الفيديوهات. Alors, خليكم معايا، سنعود بعد هذا الفاصل الصغير. Alors, dialogue entre David et Sarah. يعني حوار ما بين دافيد وسارة. قبل ما نبداو الدرس نبغيكم أي جملة يتم تناولها داخل هذا الحوار نبغيكم تعاودوها من مورايا، لأن هذا هو هدف الدرس، يعني la communication, c'est-à-dire améliorer votre niveau linguistique en langue française à travers la communication، يعني المحادثة. فهذا الحوار غادي يكونوا العديد من الجمل، والهدف بطبيعة الحال هو أنكم تستعملوا هذه الجمل في حياتكم اليومية. Alors نبداو الدرس على بركة الله. David: Salut, j'aimerais bien faire votre connaissance. مرحبا، سيسرني حقا التعرف عليك. Alors بالنسبة للجملة هذه علاش درنا votre وما درناش ta connaissance؟ حيت شي واحد أول مرة غنبغيو نتعرفوا عليه ما يمكنش نقولوا salut j'aimerais bien faire ta connaissance. علاش؟ حيت ما كنعرفوهش، دونك خصنا نستعملوا votre. Sarah: Oui, avec plaisir. Je m'appelle Sarah, j'ai 28 ans et j'habite à Paris. Et vous? نعم بكل سرور. اسمي سارة، عمري 28 سنة وأقطن بباريس. ماذا عنك؟ ألوغ كيف ما كتلاحظوا هنايا كان يمكن لسارة تقول وي، يعني بغا يتعرف على دافيد، كان يمكن لها تقول غير وي وتوقف، مي زادت هنايا avec plaisir، يعني واحد العبارة ديال لو ريسبي، احترام. وكيف ما كتلاحظوا هنايا فاش سولاتو قالت له اي فو، ما قالتلوش اي توا. علاش؟ حيت حتى هي ما كتعرفوش. David: Enchanté Sarah. Alors, moi je m'appelle David, âgé de 35 ans et je réside au Canada. تشرفت بمعرفتك سارة، اسمي دافيد، عمري 35 سنة وأقطن بكندا. دونك فهاد الجملة هادي كيف ما كتلاحظوا âgé de 35 ans، فهي نفس العبارة ديال j'ai 35 ans، فيمكن تستعمل سوا âgé de وتزيد من موراها لاج ديالك، كيف ما ممكن تقول جي ومن موراها تزيد لاج ديالك. بالنسبة لهاد الكلمة هادي لو فيرب résider، je réside يعني j'habite، يعني أقطن. Sarah: Le Canada. Oh j'adore. Enchanté David. Donc فهاد لو كندا enchanté كيف ما كتلاحظوا زدنا ليها e à la fin. علاش؟ parce qu'il s'agit du féminin. donc في لو كا ديال الفيمينا كنزيدو e في الاخر، مي في لو كا ديال الماسكولين كنكتبو enchanté sans e. David: Merci. Et vous faites quoi dans la vie, Sarah? شكرا. ماذا تشتغلين سارة؟ Sarah: Je suis médecin. Et vous? Quel est votre travail? أعمل كطبيبة. ماذا عنك؟ ما هو عملك؟ Alors, juste entre parenthèses، بالنسبة للو مو médecin فهو c'est un mot qui est invariable، يعني ما كيتبدلش. ممكن نستعملوه سواء بالنسبة لأن نوم، كيما ممكن نستعملوه بالنسبة لأون فورم، كيبقى كيما هو. David: C'est super. Alors, moi je suis investisseur dans le domaine d'immobilier. هذا رائع. أنا أعمل كمستثمر في مجال العقارات. Alors كما لاحظتوا هنايا investisseur فكنعنيو بها مستثمر. Le nom c'est l'investissement اللي هو الاستثمار. و le domaine d'immobilier فهو
مجال العقارات. Sarah, c'est bien. Et vous travaillez combien d'heures par jour, David? جميل. وتعمل كم ساعة في اليوم, David? David, je travaille 7 heures par jour. Et vous? أعمل 7 ساعات في اليوم. وأنت? Sarah, alors, pour moi c'est un peu compliqué. Je travaille 9 heures par jour et parfois je travaille même le dimanche. بالنسبة لي الأمور معقدة بعض الشيء. أشتغل 9 ساعات في اليوم وأحيانا أشتغل حتى يوم الأحد. Alors, entre parenthèses باش نبين لكم واحد العبارة نشرحها لكم ديال c'est un peu compliqué. فكنستعملوها فاش كنبغيو نبينو مثلا ان شي حاجه كتكون يعني صعبه، شي حاجه صعيبه عليكم كتقول او سي كومبليكي ولا سي ان بو كومبليكي. دونك هادي entre parenthèses. David, c'est pas facile du tout. هذا ليس سهل بالمره. Ça, oui, sans aucun doute. نعم بدون اي شك. David, je suis ravi de faire votre connaissance, Sarah. À la prochaine. تشرفت بمعرفتك سارة. إلى المرة القادمة. Sarah, de même David. À la prochaine. تشرفت بمعرفتك أيضا. إلى المرة القادمة. Alors, بالنسبة ل de même فكتعوض لنا الجملة ديال je suis ravi de faire votre connaissance David. حيت هو قال ليها قبل Je suis ravi de faire votre connaissance, Sarah. فجمعت لنا هادشي كامل في دو ميم. فدو ميم هاد العبارة هادي كتعبر لنا على يعني وأنا أيضا نفس الشيء. فوالا خوتي وصلنا لنهاية الدرس اللي خصصتو لا كومونيكاسيون كما طلبتيو مني. فإلا عجبكم الفيديو وبغيتيو فيديوهات أخرى من هذا القبيل ما تنساش تخليو لايك وتكتبوها ليا في لي كومونتير. غادي نقرا جميع التعاليق ان شاء الله. ولا كنتي اول مره كتدخل القناه فرونسي فاسيل فادعوك للاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلك دائما جديد الفيديوهات، وايضا تشارك الفيديو مع اصحابك لتعم الفائده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.